عايز اقول لكم ان بنراوي بيتش من قرى الساحل الطيب. تابعوا معايا بقى عشان تشوفوها بالتفصيل من جوه وتعرفوا تعليقاتي عليها بكل امان. مستوى النظافه بتاع القريه كان كويس جدا. طب يلا بينا ندخل الفيلا. مستوى النظافه 10 على 10، وحمام السباحه كان بيبرق من النظافه. على حمام السباحه بقى فيه شيزلونجات وشمسيه ومرجيحه وقاعده بره تحفه. طب تعالوا بقى اوريكم اللي جوه الفيلا بالتفصيل. ده مدخل الفيلا من جوه من حمام السباحه، وفي مدخل تاني خلفي من الجنينه. المهم اول ما تدخل من مدخل حمام السباحه هتلاقي كنب الليفنج والسفره وعلى يمينها السلم والمطبخ. طب تعالوا نطلع نشوف الدور الاول فيه ايه. الدور الاول فيه قاعده تانية برده فيها تلفزيون وثلاجه وسط غرف النوم الثلاثه. الغرفه الاولى فيها سريرين طبعا بدولاب وبتطل على حمام السباحه. الغرفه الثانيه زيها برده بالظبط وفيها بلكونه. الغرفه الثالثه هي غرفه ماستر بسرير كبير، ودي فيها بلكونه صغيره بتطل على الجنينه وطبعا فيها حمام منفصل. طب تعالى نطلع الدور الثاني اللي فيه غرفه واحده ماستر شبه الغرفه اللي في الدور الاول. الجميل بقى ان فيه مدخل للروف من الدور الثاني. الروف بقى والقعده اللي فيه والهواء يضرب فيك من كل حته واللي بيطل على حمام السباحه. وغيرت هدومي ونزلت على الشاطئ على طول اللي مواعيده من 9 صباحا ل 7:30 مساء. عديت على البرجوله الجميله دي وانا واخد معايا الجاروف الضفدع الاخضر، واللي هيقرب مني هرشه. ما ده جاروف وكمان رشاش ميه. الجو كان تحفه بصراحه على الشاطئ. الجميل بقى ان الشاطئ ده كله رملي وامان، ما كانش زحمه خالص، ودي ميزه حلوه لما تبقى قريه حلوه ونظيفه ومش زحمه، بتخليك مستمتع اكتر بكل دقيقه بتقضيها. في اليوم التاني خدت العوامه الفلامينجو البينك وقلت اطلع استكشف البول الكبير. احلى حاجه في القريه دي من وجهه نظري انها مش زحمه، هاديه كده والعدد قليل، حاجه كده تخليك تاخد راحتك وتتبسط. حمام السباحه شغال من 10 ل 7، والاجواء بصراحه كانت لطيفه جدا، وسحب لك كام كرسي على شمسيه كده ومحدش بيقول لك ادفع اي حاجه على البول. ميه حمام السباحه كانت نظيفه وما فيهاش كلور كتير، وفي زي اكوا بارك زحليقه صغيره كده للعيال. بعد الظهر رجعت على الفيلا، غيرت وقلت اروح اخد منظر الغروب على البحر. طبعا ما دفعتش حاجه على البحر، لا كراسي ولا شماسي ولا اي حاجه. متشكرين والله يا رجاله. الجو الحلو بقى بالليل بتلاقي الشباب بيلعبوا في الملاعب بتاعه القريه، فوتبول باسكت بول. والمركز التجاري بقى في جميع انواع المطاعم وجميع انواع الاكل، وبدل السوبر ماركت 2 أو 3، وفي واحد بتاع فول وفلافل كمان وصيدليه. وعلى فكره اسعارهم مش غاليه. انت برضو ما زلت في الساحل الطيب، وطبعا في مسجد في القريه. ولو معاك اطفال صغيره بتوع التنطيط والزحاليق والحاجات دي ما تقلقش، في ركن خاص زي ملاهي صغيره، ترامبولين بقى وحركات، ويصطادوا كور في الميه وشويه العاب. القعده على البول بالليل تحفه بجد، تخليك تفصل من اي حاجه. وعادي ممكن تجيب اكلك معاك وتطلب حاجه تشربها وتستمتع بالهواء الجميل، وكمان بيشغلوا افلام على شاشه بروجيكتور كبير. القعده كانت تحفه والله، ما كنت عايز امشي من القريه دي بجد، بس هنعمل ايه، حان وقت الذهاب. بس الحمد لله قضيت وقت جميل واستمتعت جدا، وبحب اشكر القائمين على قريه بانوراما الساحل الشمالي، وان شاء الله هزوركم السنه الجايه. سلام.